السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على بركة الله اليوم يا البنات جيتكم بسبوسة زمان اقتصادية بدون حليب، زوج بيضات فقط. هايلة هايلة بسبوسة ما شاء الله. على بركة الله نبداو مع بعض المكونات. اول حاجة يا البنات في المعروفة في البسبوسة انه لازم نبداو بالشربات، هي الاولى. الشربات هي الاولا ومن بعدها نخلو تبرد لنا باش نديرو البسبوسة نتاعنا، لانه لا كون تعود شاربات سخونه والبسبوسه سخونه هنايا ما راح تنجح لكم، راح تعجن لكم ما تجيكمش مليحه. اولا نوجدوا الشربه تاعنا. عندنا 3 كيسان ماء بزوج كيسان سكر، 3 كيسان ماء بزوج كيسان سكر. نديروا الماء تاعنا ونديروا السكر نتاعنا. الكيل نتاع الكاس هو 200 غرام تكيلو به. هنايا الكيل اللي تكيلو به السكر هو اللي تكيلو به الزيت تاع البسبوسه، تكيلو به كلش. اولا قلت لكم درنا زوج كيسان من ماء من الاول عفوا، ومن بعدها نضيفوا الكاس الثالث وزوج كيسان سكر. نديروا ذوق القارص، الهرم تاع القارص شويه فقط، ونديروا مبشور القارص ايضا. عفوا نديروا دوائر القارص، دوائر القارص. وكاينه اللي دير مبشور القارص بدل ما دير دوائر تاع القارص، فهمتوني؟ لكم الاختيار هنايا. واللي ما عندوش القارص يدير لاروم تاع القارص. كيما كاين اللي يدير تشينا. فهمتوني؟ لكم الاختيار في النوع الذوق اللي تحبوه نتوما. هنايا راح نخلط المكونات مع بعض وراح نديروهم على النار يطيبوا. لازم يطيبوا، شتو كي تديروهم على النار لازم تخلوهم بعد ما يبدا داك الغليان تاع الخليط هذه تاع الشربات بربع ساعه. سكروها بعد ما تغلى، يعني بعد ما يخرج لكم هذيك الكشكيش الابيض بربع ساعه تسكروا عليها وتحطوها في المجمد تبرد، او تحطوها في بلاصه بارده. فهمتوني؟ لانه لازم الشاربه تكون بارده على البسبوسه نتاعنا. اولا نروحوا نوجدوا الخليط تاع البسبوسه نتاعنا، البسبوسه الاقتصاديه. نديروا كاس زيت كما معروف، ونديروا زوج بيضات كاملين. هنايا البنات انايا درت زوج بيضات بكاس زيت كامل، فهمتوني؟ هنا راح نوريكم السر نتاع البسبوسه اللي تقدر تنجح لكم 100% بدون حليب. عندنا كاس زيت، زوج بيضات، عندنا كيس خميره كيس لافاني عفوا، كيس لافاني نحطو. ومن بعدها نجيب نبشر القارص نتاعي. ندير شويه مبشور القارص لاني حندير لاروم تاع القارص. شوفوا لي جيدا هنايا درت مبشور القارص. اول البنات انايا راح نخلط كل شيء مع بعض. يعني هذه البسبوسه توجد لك في ظرف ربع ساعه، 5 دقائق، 10 دقائق، فهمتوني؟ على حسب اليد ولا كنتي تيرابيد، فهمتوني؟ يعني المكونات خلطيها كامل مع بعض. عندك تخلطيها بالفرشيط ولا بالمغرف ولا بالفوي ولا تخلطيها بالباتور، فهمتوني؟ واش موجود عندكم في المنزل خلطوه. هنايا درت مع مغرفة كبيرة مزهر. المزهر هو اختياري، فهمتوني؟ لاني انا حبيت نضيف ذوق المزهر. ندير هنايا كاس سكر، كاس كامل سكر. هنايا كما راكم تشوفوا نديروا كاس سكر. هنايا راح السكر تاعي لصق لي لاني كنت كيلت فيه الزيت الكاس. هنايا كما راكم تشوفوا نخلط المكونات جيدا مع بعض. شوفوا كيفاش راني نخلط فيهم، تكون لازم اليد رابيد، لازم اليد تكون رابيد، فهمتوني؟ شوفوا يا البنات هنايا الخليط نتاعكم اذا ما درتوش لاروم تاع القارص راح لازم يكون الخليط تاعكم بيض، فهمتوني؟ باش تضيفوا لها المكونات تاع الدقيق نتاعكم. هنايا انايا درت لاروم تاع القارص، لاروم القارص لون لي الخليط نتاعي، فهمتوني؟ نتوما خلطوا مليح حتى تولي لكم الخليط ابيض. هنايا نروح ندير السر تاعها اللي هو بدل الحليب هو ربع كاس ماء، ربع فقط يا البنات. يعني ربع يعني قيس زوج مغارف كبار ماء او 3 مغارف كبار ماء. ربع كاس زيت ماء عفوا، ربع كاس زيت عفوا. هنايا ربع كاس ماء. ندير الماء تاعي ومن بعدها نخلط. ومن بعد هنايا راح نضيف، هذه اختياري البنات، عندي جنجلانيه مرحيه مع الجوز.
انا هذا اختياري ذا الذوق. انا حبيت، كاين اللي يحب يدير نواه كوكو، ديروا نواه كوكو، ديروا الكاوكاو مرحي، ديروا جلانيه مرحيه وحدها. لكم الاختيار في اضافه الذوق داخل الخليط، فهمتوني؟ ما ديروا والو عادي، فهمتوني؟ هنا نخلط جيدا. انايا درت قيس زوج مغارف كبار هذا السمسم مرحي مع الجوز. من بعدها نجيب الدقيق نتاعي. قلت لكم يا البنات سبق وقلت لكم انه اللي نكيل الكاس اللي نكيل به الزيت هو نفسه اللي نكيل به السكر، هو نفسه اللي نكيل به الدقيق. والدقيق يا البنات لازم يكون متوسط، ما يكونش رطب. كون يكون رطب ماشي راح تنجح لكم الوصفه نتاع البسبوسه. لازم يكون متوسط، ماشي خشين بزاف وماشي، لانه يكون ديروا خشين بزاف راح تجيكم قلب اللوز، ما تجيش بسبوسه. هنايا نضيفوا زوج كيسان دقيق متوسط، زوج كيسان دقيق متوسطين. نضيفوا معاهم كيس خميره كيميائيه، كيس كامل خميره كيميائيه. شوفوا لي الخليط تاعي هنا راح نضيف الكاس الثاني نتاع الدقيق. الاول نديروا كاس مع خميره كيميائيه نخلطهم جيدا، ومن بعد نضيفوا الكاس الثاني. شوفوا يا البنات هنا نعطيكم سر، اذا شفتوا البسبوسه نتاعكم ثقيله ثقلت بزاف، هنا تقدروا تضيفوا لها شويه ماء او شويه زيت، فهمتوني؟ ضيفوا لها شويه ماء او شويه زيت اذا شفتوا الدقيق، شفتوا الخليط تاعكم ثقال. انايا الخليط تاعي راه بيان، شوفوا لي اني نخلط جيدا. شوفوا لي ما شاء الله الخليط تاعي راه يتمشى، يعني ماهوش ثقيل. شوفوا لي، شوفوا هنايا راح جبت انا البلاطو تاعي. شوفوا يا البنات بزاف سقساوني على البلا هادو، قالوا راه يخرج لكم يسيح لكم من الجوانب نتاعو. شوفوا يا البنات السر تاعو انه مش باش ما يسيح لكمش من الجوانب، هو ديروا هنايا على الجوانب الومنيوم، ديروا شويه الومنيوم كيما راني نوري لكم على الجوانب تاعو الومنيوم، تغلفوه بالالومنيوم على الجوانب فقط، او ديروا العجينه. شوفوا لي هنايا كما قلت لكم انه تقدروا ديروا العجينه في الجوانب هنا باش ما يخرج لكمش الحاجه اللي طيبوها فيها، سواء شاربات ولا الخليط تاع البسبوسه نتاعكم او المسكوتشو. هنايا البنات مانيش راح ندهن البلان تاعي، لانه هذا البلان كما معروف انه ما يلصقوش، هايلين ما يلصقوش، فهمتوني؟ شوفوا راح نبدا ندهن الخليط نتاعي، ما يلصقلكش، ما تخافيش، ما ديري فيه لا فارينه لا دقيق لا زيت عفوا لا والو، ديروا فيه الخليط طول ماهوش راح يلصق لكم ويطيب لكم هايله وبالخف يطيب ويطيب ما شاء الله. شوفوا لي البنات راني نطرح في الخليط نتاعي جيدا، راني نطرح فيه. البلا نتاعكم لازم يكون 30 على 35. شوفوا لي كيفاه ماهوش يسيح لي على الجوانب، لاني انا درت فيه العجينه على الجوانب. شوفوا انا درت فيه العجينه على الجوانب، شوفوا لي جيدا كيفاش راه. هنا نخبط الخليط نتاعي جيدا باش يخرج لي النفس اللي فيه الهواء اللي فيه، فهمتوني؟ وهنايا رحت حطيته في الفرن على 180 درجه من تحت ومن بعدها 180 درجه من الفوق. هنايا البنات نروحوا للشربه تاعنا. شفتوا لي هنا بعد ربع ساعه بدات تغلى، راهي تغلى، خرجت لي الرغوه. هنايا دوك ربع ساعه نطفي عليه خليه يبرد في الثلاجه. خرجت المسكوتو تاعي يا البنات، شوفوا لي ما شاء الله جا محمر. الله هنا الشربه تاعي بعد ما بردتها في الثلاجه جاتني ما شاء الله هايله في الحلاوه، جات مويه مليحه. هنايا شوفوني حنشربها مليح شربات نتاعي، راح نشرب نشرب البسبوسه نتاعي. هنا البسبوسه هي سرها شربات، لازم تشرب مليح. شوفوا لي كيفاش راهي تشرب مليح. شوفوا لي انا نشرب فيها الشربات جيدا، نشربوها مليح. هنا راح نزيد لها شويه شربات، هنا جاتني ناقصه شويه باش تجيني معسله. الله شوفوا لي هنايا البسبوسه كيفاش شربتها بالنسبه ليا. هنايا نعرف بلي راهي البسبوسه نتاعي شاربه مليح. شوفوا لي بعد ما شربتها وخليتها ترتاح، شوفوا
تخلوها ترتاح شويه باش تبداو تقطعوها، تجي ما شاء الله ما شاء الله تشهي البنات، حمرة معسله، الله الله، شاربات مليحه، ذوقها هايل هايل. شوفوا لي هنايا، شوفوا لي شهيتكم في الجنه حبيباتي، جربوها، وصفه هايله وناجحه مليار في المية، وصفة بدون حليب ناجحة، راح تنجح معكم من أول تجربة. وما تنسوش حبيباتي ضغطوا على زر الاشتراك وزر الإعجاب، راح ينزل لكم كل ما هو جديد من أسيل.